السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك غنكملوا لي زيكزيرسيس لي تيدي ديالنا ديال الشيميون سوليسيون رياكتيفيتي شيميك. وصلنا ليكيليبر دو بريسيبيتاسيون. دابا غنشوفوا ليكزيرسيس 6. دونك في هاد ليكزيرسيس 6 عاوتاني غنتعرفوا على شي حوايج اللي جداد. دونك قال لك لو برودوي دو سوليبيليتي ديال ليدروكسيد. عقلوا على واحد الكلمه هنا غتبقى تعاود بزاف فين ما تسمع هيدروكسيد، عرف راه اش او اش موان، يعني لاصقه في او اش. الا قال لك هيدروكسيد دو زنك يعني زد ان او اش. الا قال لك هيدروكسيد دو فيغ يعني زد اف او لاصقه فيها او اش. على حساب شحال؟ الا كانت زد ان دو بلس شحال غتكون فيها من او اش موان؟ دو او اش موان. دونك الهيدروكسيد دو زنك ها هي زد ان دو بلس مع او اش. قال لك في 20 دوغري سيلسيوس راه لا برودوي سوليبيليتي كا اس ديالو. دونك كا اس ديال اش؟ ديال زد ان او اش 2 شحال كتساوي؟ هي 1.8 فوا 10 موان 14. هادي هي البرودوي د سوليبيليتي ديال هاد ليدروكسيد. راه سوليد، لي زيدروكسيد و لي زوكسيد كيكونوا سوليد. قال لك كالكولي ديما السؤال الاول كالكولي لا سوليبيليتي ديالو فلو بور عادي، ومن بعد غادي نشوفوا لا سوليبيليتي ديالو فاش فشي حاجه اللي غيبدلوا لينا ما غيكونش عندنا. دونك اش غيكون عندنا؟ زد ان او اش 2 ياك. دونك شنو غيكون عندنا؟ غيديسوسيا. شنو غيولي عندي هنا؟ غيولي عندي زد ان 2 بلس 2 او اش موان، يعني بحال انيسيالمون ما كاين حتى واحد. 0 سي 0 0 0. هنا سي 0 موان اس، هنا اس وهنا اس. دونك شنو غيكون عندنا البرودوي د سوليبيليتي كا اس؟ هو لا كونسونطراسيون ديال زد ان 2 بلس à l'équilibre fois la concentration ديال OH moins HO au carré à l'équilibre. دونك هنا رديتش البال راه 2 اس. ردوا البال الكوفيسيون ستوكيومتريك 0 زائد اس، هنا 0 زائد 2 اس. دونك غتكون عندنا هنا اس وهذه راه هي 2 اس لو تو او كاري اللي هي 4 اس اس 3. دونك ومن هنا نقدروا نجبدوا لا سوليبيليتي اس. اس اش كتساوي؟ هي لا غاسين من الرتبه 3 ديال كا اس سور 4، وغنلقاو لا سوليبيليتي ديالنا. دونك لاحظوا معايا انهم في الاول كيوليو هاد لي كيسيون ساهلين. دونك عندنا كا اس شحال عطاونا؟ هي 1.8 فوا 10 على بويسونس موان 14 على شحال عندنا عاوتاني؟ على 4 على بويسونس اش 1 على 3. دونك اللي هي 1.65 فوا 10 موان 5 مول بار لتر. حنا لقينا لا سوليبيليتي ديالو فاش؟ فلو بور. دونك لا كيسيون 2 شنو غايقول لنا في لا كيسيون 2؟ كالكيلي لو بي اش. هنا فين غيبان ليفي ديال ديال او اش موان اللي هو عنده علاقه مع البي اش. دونك الكالكيلي لو بي اش. البي اش شنو هو؟ موان لوغ ياك بي اش راه هو موان لوغ ديال لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس ياك ولا لا؟ اللي هو عاوتاني 14 موان بي او اش اللي هي 14 ياك. ولا نمشيو غير بشويه. لوغ ديال اش 3 او بلس شنو هي اللوغ ديال اش 3 او بلس؟ لوغ هي كا او على اش على او اش موان اللي هي اش اللي هي موان لوغ دو كا او موان مع الموان بلس لوغ ديال اش؟ ديال او اش موان. شنو بغينا نديرو من هادشي كامل؟ بغيت غير نوصلو انه لو بي اش راه لا عطاك البي اش هادي راه هي بي كا او اللي هي 14 بلس اش لوغ ديال لا كونسونطراسيون ديال او اش موان. دونك الا عطاني البي اش راه اوتوماتيكمون عطاني لا كونسونطراسيون ديال اش؟ ديال او اش موان. تقدر عاوتاني تقول لي لو بي اش بلس بي او اش ايغال 14. دونك سو كي امبليك انه اش؟ انه البي او اش اللي هي بي او اش كتساوي 14 موان لو بي اش ياك. و بي او اش راه هي موان لوغ ديال اش؟
ديال او اش موان. يعني الكونكليزيون ديال هادشي كامل هذا غير بغويون. شنو بغينا نوصلوا منه؟ انه الا عطاني، الا قال لي كالكولي لو بي اش، راه اوتوماتيكمون بي اش اش كتعني؟ سوا غتحسب لينا لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس، سوا غتحسب لينا لا كونسونطراسيون ديال او اش موان، حيت الا عندك البي اش غتعرف هادي وغتعرف هادي، ياك ولا لا؟ دونك ملي قال لي كالكولي لو بي اش دو لا سوليسيون ساتوري ا سيت تمبيراتور، راه بحال قال لي كالكولي اش، كالكولي لا كونسونطراسيون، ولا غنجبدو لا كونسونطراسيون ديال اش؟ ديال او اش موان. فاش؟ فهذا ا ليكيليبر. دونك ا ليكيليبر ولا ملي غيكون عندنا سوليسيون ساتوري. شنو كيعني سوليسيون ساتوري؟ يعني البرودوي دو كونسونطراسيون اللي هو اش، اللي هو لا كونسونطراسيون ديال زد ان دو بلس فوا لا كونسونطراسيون ديال او اش موان او كاري، ياك ولا لا؟ ا ليكيليبر هذا اش كيساوي؟ راه هو كا اس. دونك قلنا البرودوي دو سوليبيلي دو كونسونطراسيون كيساوي كا اس، يعني ا ليكيليبر هي اللي قصدوا بها سوليسيون ساتوري. دونك شنو هو؟ يعني نقدر نجبد من هنا او اش موان. الا عرفت او اش موان راه اوتوماتيكمون عرفت هذا. حنا شنو عندنا؟ كا اس، يلاه درناها. كا اس شنو هي؟ هي هاد لا كونسونطراسيون ديال زد ان هي اس لا سوليبيليتي فوا اش فوا لا كونسونطراسيون ديال اش ديال او اش موان او كاري اللي هي 2 اس او كاري. راه تقدر ديريكتومون تجبد ليا من هنا شنو هي لا كونسونطراسيون من الجدول ديالنا. شنو هي لا كونسونطراسيون ديال او اش موان ا ليكيليبر؟ او اش موان ا ليكيليبر هي اش؟ هي 2 فوا لا سوليبيليتي. متفقين ولا لا؟ دونك هاهي ا ليكيليبر راه اش؟ لا كونسونطراسيون ديال او اش موان راه هي 2 فوا اس. شحال لقينا لا سوليبيليتي؟ لا سوليبيليتي 1.65. دونك الا ضربناها في جوج غتعطينا 3.30 فوا 10 موان 5 مول بار لتر. نقدر نجبد من هنايا لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس، وعاده باش باش نجبد البي اش، اولا نقدر نقولها هي ديريكت. لو بي اش اش كتساوي؟ قلنا هي 14 موان اش، هي 14 بي اش ايكال 14 بلس لوغ ديال اش؟ ديال او اش موان. دونك شنو غيكون عندنا؟ هي 14 بلس لو لوغاريتم ديال اش؟ ديال 3.3 فوا 10 موان 5. وغنلقاو لو بي اش اللي غادا توقع فيه هاد البريسيبيتاسيون. دونك هي 14 زائد لوغاريتم 3.3 فوا 10 على بويسونس موان 5. دونك ها هي 9.51 فوا هي هذيك عادي البي اش اصلا راه عادي. دونك ها هي البي اش ديالنا. دونك البي اش اللي غتوقع فيه سوليسيون ساتوري راه هو 9.51. دونك ها حنا جاوبنا على السؤال الثاني. دونك لا كيسيون 3 ديما كيكونوا لي زيكزيرسيس ولا لي كيسيون اللي غتكون فيهم علاقه بالبي اش. دونك 3 شنو قال لك؟ قال لك سوا اون سوليسيون اكوز ديال كلورير دو زنك. دونك عندي واحد زد ان سي ال 2. فين ما كنسمع شي سيل جديد اش كنمشي نشوف؟ الا كانوا عاطيني لا كونسونطراسيون ديالو وما عاطينيش كا اس، شنو قلنا؟ راه غيكون واحد سيل اللي كيفاش داير؟ غيكون سيل فور، ياك ولا لا؟ ملي غيديسوسيا كيديسوسيا توتالمون. شنو غيعطينا هذا؟ يعني زد ان 2 بلس سي ال موان. شنو كنا دائما الا كانت هنا سي زيرو غيكون هنا زيرو، دونك فينالمون غيبقى هنا والو، غتكون هنا سي زيرو، هنا سي زيرو مثلا، هنا زيرو زيرو. في لانستون فينال ما كيبقاش توتالمون ديسوسي. هنا السي ال. يعني اش قصدو بالسوليسيون ديالو؟ سوليسيون يعني عندي واحد سوليسيون اللي فيه زد ان 2 بلس وفي سي ال موان. شحال لا كونسونطراسيون ديال زد ان 2 بلس؟ هي السي زيرو اللي كانت عندك، هي 10 أس ناقص 3. هذا راه هو لافي ديال واحد ليون كومان بحال كي اللي شفنا المره اللي فاتت. دونك شنو قلنا؟ هاد لا سوليسيون سوا واحد سوليسيون هذا اش قال لك؟ قال لك اونفيرس دو لا سود. شنو هي لا سود؟ هي ان او اش، ياك ولا لا؟ هي واحد لا باز فور. دونك غنشد هذا ديما كنانسيستي في الشيمي اون سوليسيون، في الشيمي كامله. الا بغيتي تكون مزيان في الشيمي من يعطيك شي حاجه شيماتيزي، يعني بدا ما تبقاش ماشي بحال المات،
ديما الشيمي خصك ترسم تعرف دابا هو اشنو قصدوا ليا بالسوليسيون ديال هذا، ها هو لا سوليسيون توتالمون ديسوسي، يعني ما غنلقاش هذا، غنلقى هذا وهذا كاينين في الماء. سي ال موان ما غنتسوقش ليه، غيبقى عندي زد ان دو بلس وغنزيدو عليه اش، غنزيد عليه ان واش. ان واش راه ملي غتكون واحد السوليسيون ديالها لا سود، يعني راه ماشي ان واش، يعني بحال غنزيدو ان بلس راه توتالمون ديسوسي بلس او اش موان، ياك ولا لا؟ دونك شنو غادي يوقع ملي غنبدا نفيرسيو ونكبو هذا عليها، غتلاقى ليا او اش موان مع زد ان اش دو بلس، ان بلس ايون سبيكتاتور و سي ال موان ايون سبيكتاتور، ما عندهم حتى علاقه بلا سوليبيليتي ديالنا. دونك شكون هو اللي غيوقع؟ كاين احتمال ديال غيكون واش غيكون توضع ديال اش ديال هذا، يعني لا رياكسيون ديالنا حنايا اللي هي اش، اللي هي زد ان او اش مع هذا، يقدر يرجعوا في هذا لو سونس، ياك ولا لا؟ دونك هنا فين غيقول لك، قال لك pour quelle valeur de pH، قلنا فين ما نسمعوا pH لانكوني هو البي اش، يعني سواء نقلب على H3 او بلس اولا نقلب على او اش موان. شكون هو اللي غنقلبوا عليه هنايا؟ او اش موان، يعني شحال لا كونتيتي نيسيسير ديال او اش موان باش كومونس ا بريسيبيتي، هذاك ليدروكسيد دو زنك كومونس ا بريسيبيتي، يعني ها هو ليكيليبر ديالنا، كو سوا كتب شي من هنا ولا من هنا راه بحال راه ايكيليبر. دونك الا كتبناه بحال هكا دابا زد ان دو بلس اش بلس 2 او اش موان اون ايكيليبر. دونك اللحظه ديال ليكيليبر مع زد ان او اش 2 كيما كتبتي ليكيليبر كو سوا في هذا لو سونس ولا هذا لو سونس. دونك هذا هو اللي كومونس ا بريسيبيتي، يعني كا اس هي البرودوي دو كونسونطراسيون، يعني في اللحظه ديال ليكيليبر شنو غيكون عندنا؟ او اش موان او كاري لا كونسونطراسيون ديال او اش موان فلا كونسونطراسيون ديال زد ان دو بلس. هذا فيكس، هذا فيكس ما كتفاغيش كونستون، هي 10 اس ناقص 3. ملي كيقول لي اونفيرس لا سود يعني هذا كتزاد، غتبقى كنبقاو نزيدو يعني امتى اللحظه اللي اش ملي كنبقى نزيد هذا لا كونسونطراسيون ديال او اش موان اش كيوقع لها هذه كيلكونك فوا لا كونسونطراسيون ديال زد ان دو بلس. دونك ملي كنبداو هذا اش كيتسمى، هذا هو البرودوي دو كونسونطراسيون، حيت ماشي ليكيليبر، حتى في ليكيليبر عاد كتولي هو كا اس. دونك هذا ثابت فيكس كونستانت، هذا كيبقى يتزاد، كنبقاو نكبو يتزاد حتى اللحظه اللي البرودوي دو كونسونطراسيون غيكون كيساوي ليا لا سوليبيليتي، يعني ملي غنوصل للبرودوي دو سوليبيليتي اللحظه ديال التساوي، هذيك اللحظه هذيك او اش موان ا ليكيليبر هي اللي بغينا. دونك او اش موان ا ليكيليبر شنو هي؟ او اش موان او كاري في ليكيليبر هي اش؟ هي لا كونسونطراسيون ديال كا اس، حيت راه باش نوصل لبرودوي دو سوليبيليتي راه سوا نخلي هذا فيكس ونطلع هذا، سوا نخلي هذا فيكس ونطلع هذا، سوا نطلعهم بجوج، ماشي بالضروره بجوج وما يفاريو، لا يقدر هذا فيكس والاخر اللي غيتزاد. دونك اش غيولي عندنا هنايا؟ غيولي عندنا هادي على زد ان لا كونسونطراسيون ديال زد ان دو بلس اللي فيكس هاي 10 اس ناقص 3. دونك سو كي امبليك ان لا كونسونطراسيون ديال او اش موان هي لا راسين ديال كا اس على هادي اللي هي 10 موان 3، وحنا لقينا لا كونسونطراسيون ديال او اش موان ا ليكيليبر. دونك كا اس شحال عندنا في هاد ليكزيرسيس؟ هي 1.8 فوا 10 موان 14 على 10 موان 3، يعني هي لا راسين ديالاش ديال 1.8 فوا 10 موان 11، وغناخدو كالكيلاتريس وغنحسبو. دونك لا راسين 1.8 فوا 10 على بويسونس موان 2 تخرج لينا 4.24 فوا 10 على بويسونس موان 6 مول بار لتر، نفس لا فورميل اللي كانت عندنا قبل. دونك لو بي اش شنو هو 14 بلس لوغاريتم ديال اش ديال او اش موان، وغنلقاو لو بي اش اللي غادي يبقى يتبريسيبيتا في هذا. دونك اش غتكون عندنا 14 بلس لوغاريتم ديالنا اللي هي 8.62، وحنا لقينا لو بي اش ديالنا. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا ليكزيرسيس. لا لاحظتوا في هذا ليكزيرسيس ركزنا بزاف على لي زيدروكسيد وخدمنا بالبي اش، يعني البي اش راه هو اش في لي زيدروكسيد، راه هو لا كونسونطراسيون عنده علاقه مع لا كونسونطراسيون دو او اش موان. حتى هاد لي زيكزيرسيس كيكونوا بزاف. ليكزيرسيس اللي غيجي من بعد ليكزيرسيس 7 حتى هو غنزيدوا اكزيرسيس اخر ديال لي زيدروكسيد باش تفهموا مزيان.